Hello my friends! أهلا بيكم في فيديو جديد. Are you ready for our quiz about animals? جاهزين لاختبار ممتع عن الحيوانات؟ Let's guess the wild animals together. يلا بينا نخمن الحيوانات مع بعض. Which one is the lion? أنهي واحد هو الأسد؟ اختار من التلاتة دول ويلا بينا نسمع صوت الأسد مع بعض. Great job! ممتاز! هو ده صح، الأسد lion. Which one is the elephant? إنهي واحد من التلاتة دول هو الفيل؟ يلا بينا نفتكر صوت الفيل سوا. Well done! هو ده صح، الفيل elephant. Which one is the monkey? أنهي واحد هو القرد monkey؟ يلا بينا نفتكر صوته مع بعض. برافو! انت أشطر ولد. هو ده صح، القرد monkey. Which one is the tiger? أنهي واحد هو النمر من التلاتة دول؟ يلا بينا برضو نسمع صوته. You're amazing! صحيح، هو ده النمر tiger. Which one is the snake? إنهي واحد هو التعبان؟ That's right! هو ده فعلا التعبان snake. Which one is the giraffe? أنهي واحد هو الزرافة؟ فانتاستيك! انت شاطر قوي. هي دي فعلا الزرافة جراف. Can you find the cheetah? فين الفهد؟ اختار من التلاتة دول الفهد. Awesome! صحيح، هو ده الفهد cheetah. Which one is the bear? أنهي واحد هو الدب؟ اختار من التلاتة دول الدب.
Wow, it's correct again. أيوة صح، هو ده الدب bear. Which one is the camel? إنهي واحد هو الجمل؟ You're so smart. انت ولد ذكي جدا ومتأكدة ان انت حلتها صح. هو ده فعلا الجمل camel. Which one is the crocodile? أنهي واحد هو التمساح؟ Yay! You got it right! صحيح، هو ده التمساح crocodile. Well done, friends! برافو يا شاطرين! Great job! See you soon in the next quiz. باي باي. أشوفكم إن شاء الله في الكويز اللي جاي. سلام. قبل ما تمشوا ما تنسوش تعملوا لنا لايك، فولو، سبسكرايب وشير على يوتيوب، تيك توك، فيسبوك وانستجرام. Teaching English.